فطور غير شكل حناكله اليوم من عند حلويات الصمدي. يلي بيعرف حلويات الصمدي بيعرف انه عم نحكي على اكثر من 35 سنة عمرهم بدبي. شو حنفطر؟ فوتوا شوفوا. شوفوا حنحشيها اطيب فطور كنافه بهالجبنه. اعطيني اعطيني اعطيني، هات عنك هات. وين معلش، من هون ولا من هون؟ من هون، يلا ها بسم الله. شوفوا يا عيني يا عيني يا عيني، هي ربينا على هي الكنافه ونحن اولاد صغار نجي لهون وناكل سندويشه كنافه على الفطور. شوفوا لي هالسندويشه. اكيد طبعا. هات لك، هات تعي لعندي. يسلموا يسلموا يا نشأة. شوفوا لي هالجمال كلياته هون، هالكعكة وهالكنافة وهالجبنة. شوفوا كنافة عمرها أكثر من 35 سنة بدبي، ونقول بسم الله. يا ويلي، يسعد لي صباحكم.